ايوه. السلام عليكم. ازيك يا عم؟ عامل ايه ايه؟ يا حبيبي؟ وحشتينا. وحشتك؟ عامل ايه؟ خش. شوفش وحش ازيك عامل ايه؟ ايه ده؟ في ايه؟ مراتك يا ابني ما بتعملش السلم يا ابني؟ لا ما عامله ايه التراب ده يا ابني؟ منضفه ايه الدنيا. التراب والقرف ده؟ ايه التراب؟ مش تقول لها اعمل السلم امي جايه؟ ابو انا قلت لها هي عملت والله. انت عملت ايه وعملت ايه؟ خش طب خش عشان تقدري واقفه على الباب. خش. ايه ده؟ يا لهوي! ايه ده؟ يعني مش حاجه دي كده اولا تبقى غبتي واجي بعد سنه 2 3 الاقي القرف ده كده. معلش. ولا بتعمل حاجه. لا ده الولا بس بيلعب بص انت عارف على القرف الصبح. بس طلع السلم كله واخده سلالم تراب. في ايه يا ابني؟ ما تقول لها تنضف يا ابني. حاضر خلاص انت يا قول لها يا ابني تنضف. حاضر يا ده بس عشان نجيب لها شغاله يعني. الولا عندنا مبهدل بالدنيا ولا ايه؟ ما كل بس. الناس معاها عيال، هي بس اللي معاها عيال، ما كل الناس معاها عيال. اهدي وارتاح. طلع التراب كده بلا الدنيا كده. معلش اهدي بس وحيد الله. هاتي لامي حاجه ساقعه. وتقول لي تعالي باجي احرق دمي كراكيب في كل حته وبيت بص كله. ايه ده؟ معلش. ايه ده القرف ده؟ معلش خلاص ده. معلش. وحيد الله نورت. صراحه انا مش عارفه يا ابني، انت مش عارفه مستحملها على ايه. خلاص يا عم عشان مش عارفه مستحملها على ايه. معلش. نفسي مره اجي الاقي بيتك رايق زي الناس. نفسي الاقي بيتك ريحته حلوه. عشان عندنا عيال بس. كل ده صدق ده انت عندك حته عيل، امال عندك 3 4 كانت عملت ايه؟ كانت دودت والدود طلع كده. بص الريحه. حط بخور يا ابني ونطلق بخور ولا اعمل حاجه. عامله كل حاجه. المطبخ كمان عامله فيه ايه؟ بس طب ثانيه واحده يا عم. بتعملي ايه يا حبيبتي؟ ثانيه واحده. ايه ده؟ هي مش عامله ولا المحمر ولا المشمر. جيت امك بعد كل ده فين المحمر والمشمر؟ عامله لك كل حاجه. مش شايفه اي حاجه، شايفه حلل. ايه ده؟ حسره حبه الملوخيه دول بايتين عندكم؟ هتاكلوا لي اكل بايت ولا ايه؟ ده بقالهم كام يوم دول؟ ده لسه معمول يا انت عم. ولا مش قلقان انا جايه؟ لسه معمول كل حاجه. ايه ده؟ ايه الصيصه دي؟ ايه البزله الصيصه دي؟ ده عامله لك احلى حاجه والله. احلى حاجه. لحمه. ايه عامله لك لحمه اهي. انت عارف ان انا بحب الفراخ يعني مع اللحمه، بس مش مهم ده اللحمه يعني غاليه يا مش اما. محمراها ولا مش بشوي كده ولا حاجه. لحمه ايه المسلوقه دي وانا عيانه؟ ايه القرف ده؟ لا حول ولا قوه الا بالله. استغفر الله العظيم. انت لسه جايه يا اما، اهدي بس وخدي نفسك. هديت يا اخويا. ايه ده؟ ده الرز. وحد الله. بس كده الحمد لله عليك. ايه ده؟ يا اخي خليها تنظف بص انا مش شايفه حاجه عدله. انا مش شايفه عندك حاجه عدله. طب وحد الله خش. انا بس. مش شايفه حاجه. انت مش عارف تمشي بيتك. اهدي. انت مش عارف تمشي بيتك كده.